السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ممكن في مرة تكون تخيلت انت ايه في وسط هذا الكون الشاسع؟ تخيل معايا ان الكون المنظور فيه حوالي 170 مليار مجرة. تخيل كل مجرة فيها مليارات وعشرات مليارات النجوم، وكل نجم حواليه المجموعة من الكواكب الخاصة اللي بتدور حول هذا النجم. انت في هذا الكون ايه؟ حاولت في مرة ان تجعل لك وزن عند الله سبحانه وتعالى في وسط هذا الكون الشاسع؟ هل تحب ان يكون لك وزنا عند الله سبحانه وتعالى؟ كن مؤسسة خيرية متحركة. ازاي تكون مؤسسة خيرية متحركة؟ اولا، عمل الخير لا يستلزم كما هو موجود في اذهاننا جميعا ان نكون اغنياء علشان نبذل ما نملكه من خير وما نملكه من رزق ولا ما نملكه من مال في سبيل الله او في سبيل مرضات الله. مش هو المال بس، ولكن في امور كثيرة جدا ممكن ان احنا نكون بيها مؤسسة خيرية متنقلة دون ان نبذل كثير من المال لو احنا ما عندناش هذا المال. تخيل معايا، هل قرأت قبل كده كلام ربنا سبحانه وتعالى حينما قال: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. تخيل بكلمة منك واحدة ممكن تشارك في قتل الناس جميعا عندما تشجع الظالم على فعله. طيب، عمل الخير هنا أن تسكت عن هذا الكلام الذي قد يؤدي إلى أذية غيرك. محدش نظر لهذه الكلمة في الآية: ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. إزاي تحيي نفس بشرية؟ قد يكون هذا الإحياء بالتورع زي ما احنا قلنا، بالتورع عن المشاركة مثلا بالكلمة أو بالفعل، ولكن هل نظرنا ليها بمعناها الفعلي إن أنت تكون فعلا سبب في حياة شخص؟ طيب، أديكم فكرة بسيطة. كام واحد مننا تعلم الإسعافات الأولية؟ الإسعافات الأولية التي قد تكون سببا من عند الله سبحانه وتعالى في إبقاء الله سبحانه وتعالى على حياة إنسان على الطريق العام. مثلا انت لو بصيت هتلاقي ان في ناس كتير ممكن على الطريق العام بسبب حوادث معينة او ان هو يكون في عمله فيسقط او بسبب عدم ادراكنا لطبيعة الإسعافات الأولية او التصرف معاه في هذا الموقف اللي هو موجود فيه، بنتسبب إما في عدم إسعافه بسرعة أو في إسعافه بطريقة خاطئة قد تؤدي إلى وفاته أو إصابته بعاهة مستديمة تستديم معه طول حياته. الموضوع بسيط جدا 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 جدا، حتى بدون أن تبذل كثير من وقتك وتروح أماكن تتعلم فيها. بسيط قوي لو حتى فتحت الإنترنت وبدأت إن أنت تتعلم هذه الأمور من خلال الإنترنت. تخيل وقتها حتى ولن يسعفك الحظ لإسعاف غيرك، ولكن النية وحدها موجودة. علم أنت بها غيرك، قد يكون غيرك يتعرض لموقف يسعف فيها غيره، وتكون بهذا قد نشرت خيرا دون أن تبذل أي عناء وأي جهد. مسألة بسيطة تانية، ربنا سبحانه وتعالى أعطاك الصحة، أعطاك القوة، ليه لا تتبرع ببعض صحتك لمن هو محتاج لهذه الصحة؟ إزاي؟ الموضوع بسيط جدا. عمرك فكرت تروح تتبرع بدمك في مرة؟ مهما قلت أمامك من أسباب قد تكون من وجهة نظري وهي إن أنت علشان خاطرها ما بتتبرعش بالدم، أصلهم بيبيعوه، أصلهم مش عارف بيعملوا بيه إيه، أصله بيفضل عندهم لما بيبوظ. يا جماعة، أنت لما بتفعل الخير بيقع بيد الله أولا،
حتى وإن أساء غيرك التصرف في هذا الخير. تبرع بالدم، وما فعلته سيقع في ميزان الله سبحانه وتعالى. وتذكر أن أنت بهذا الأمر بتجعل لنفسك خيرية، حينما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الناس إلى الله اللي بيعملوا إيه؟ اللي بيصلوا كتير قوي، طبعا ربنا بيحبهم سبحانه وتعالى. اللي بيصوموا كتير قوي، لا مش هم دول برضه، رغم ان اكيد ربنا سبحانه وتعالى برضه يحبهم، ولكن حينما قال احب الناس الى الله انفعهم للناس. وخير الاعمال واحب الاعمال الى الله سرور تدخله على مسلم. هتدخله ازاي؟ طبعا في الحديث بسد الدين وهذه الامور يعني محتاجه منك تكلفه، ولكن انا دلوقتي بقول لك على طرق لن تتكلف فيها مالا، وانما بعض من المجهود البسيط اللي ممكن تكون تزرع به بذرا للخير، مش بذره واحده، لا بذورا للخير. كن مفتاحا للخير ولا تكن مغاليق، ولا تكن من مغاليق الخير، ولكن كن مفتاحا للخير. امور تانية بسيطة جدا ممكن ان انت تستحضرها لما تحب ان انت تعمل عمل خير. في امور كتيرة ممكن انت لا تستطيع ان تفعلها، ولكن دورك فيها هو الدال على الخير كفاعل. انا مش معايا فلوس اتبرع بيها لفقير معين، ولكن انا اعرف ناس يقدروا يساعدوا هذا الفقير في إجراء هذه العملية، في سد هذا الدين، في أمر من أمور الدنيا التي تتعلق بحياته الشخصية. ممكن أن أنا أساعد بس مش من مالي لأني ما عنديش مال، ولكن أساعد بتوصيل غيري لهذا الخير. وقتها الدال على الخير كفاعل. يبقى اتفقنا في أمور كثيرة جدا ممكن أن أنت تتبرع بها. تتبرع بنظرك لكفيف. ازاي؟ بيدرس، تتبرع له بان انت تقرأ له الكتب مثلا وتسجلها له على CD يستمع اليها. امور كثيرة ممكن ان انت تتبرع بيها، ولكن لابد ان تكون عندك هذه النية في هذا الفعل، ولا تقف عند الامور اللي احنا بنقعد نقول عليها، اللي احنا بنتحجج بيها: اصلي ما اقدرش، اصلي ما عنديش. لان عندك الكتير وتقدر على كتير، بس انت اللي مش واخد بالك. حديث كنت استمع لي واستغرب ليه يعني. الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا تسبوا الديك. الديك هو كائن طائر من ضمن كثير من الطيور ومن ضمن كثير من الكائنات والحيوانات اللي موجودة على سطح الدنيا. ولكن ليه الرسول صلى الله عليه وسلم نهانا؟ ايه الوضع اللي اخذوا هذا الديك علشان خاطر ينهانا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن سبه؟ اكيد في حاجة معينة. ايه هي؟ فانه يوقظ للصلاة. الديك يدل على الخير، فالرسول صلى الله عليه وسلم كرمه لفعله الخير. فأكيد ربنا سبحانه وتعالى يكرمك لسعيك في الخير، أو لفعلك للخير، أو أن تدل غيرك على هذا الخير.